FM. الكلمة ليك. نطلبوا منهم زاده باش ما معناها يقعدوا في مجالهم، ما يحاولوش باش يعوضوا زاد l'ISIE ويعوضوا الحكومة ويعوضوا برشا حاجات. هما مجالهم باش ينتقدوا، باش يعطيوا اراء، باش يعطيوا، هذا هام جدا. ولكن كما قلت لك من قبليك، الكلمة الفصل ترجع للجهات. اذا هما هذوما مشكلهم الكبير، هم على حق فيه، ولكن يلزم شوية براغماتيه معناها في الموضوع. هو يقول لك لابد من التصويت على مجلة الجماعات المحلية قبل ان نمر للانتخابات، والحجة اللي يعطيو فيها هذا منطقي معناتها اليوم. يظهر منطقي كل شيء. اي ماشي انتخابات بلاش مجله. مش انا بالنسبة لي. كيفاش؟ انا بلاش code la route، بلاش؟ لا لا لا، ثم code la route هو موجود تو حاليا. ثم كود، ثم قانون، ثم مجلة هي حاليا تاع بلديات اللي احنا كنا اتفقنا والدستور تضمن اللي لازمها تتبدل في نطاق المجلة الجديدة هذه اللي تاخذ بعين الاعتبار اللامركزيه. ولكن اذا شو وقع تعطيل، وقع تعطيل اكثر من لازم. المجلة هذه نجم نقول لك حقهم صوتوا عليها عندهم عامين التالي. justement، من جويلية اللي فات. ولكن احنا ما احناش à un certain moment لازم الانسان ياخذ مسؤوليته بيدو ويحدد مسؤوليته. كما يا اخي تو مثال بالنسبة للدستور، يا اخي قاعدين نطبقوا فيه احنا بحذافيره كما جاء في الدستور، ثم عده des délais لم يقع احترامها. واذا ايش نعملوا المشكلة دي؟ انا نخير انه بعد ساعات معناها نلقاو الحل الباهي ولو يقع تجاوز في معناها في نطاق الاحترام التواريخ، مش في الاصل بطبيعة الحال، على نقعدوا لا ذي ما عملناهاش، زيد وخر زيد وخر. لا، اليوم الوضع الحالي. معناتها انت مع انه ولا في تونس مع انه معناتها يتم تحديد تاريخ، من بعد تشوفوا est-ce que نجموا نحترموه ولا لا. احنا مع اعطينا نحدوا تاريخ. احنا ماذا بينا اللي مجلة الجماعات المحلية الجديدة يقع التصويت عليها في اقرب وقت ممكن، وماذا بينا يقع التصويت عليها قبل الانتخابات. ولكن اذا ما توصلناش، احنا مع نعملوا الانتخابات نتاعنا وعندنا شوية وقت بعد باش نصوتوا عليها المجلة هذه. مع العلم انه مشروع مجلة نتاع جماعات محليه بالفلسفة العامة نتاعها وفيها قداش من فصل، 400 واش من فصل، وفيها إيه، داخلين على بوبلي كبير معناتها. إيه، داخلين على chantier كبير. chantier كبير ذي. على chantier كبير. ايه. راهو كان تصوت عليها اليوم. بلاش قانون. لا سامحني، شوف، اذا تصوت عليها اليوم مش معناها بعد عام ولا عامين تبدا تطبق فيها. كيما الدستور صوتت عليه اليوم. مرحلة انتقالية معناتها لازم تكون فما. لا، ثم معناها باش تنزلها على ارض الواقع، اللامركزيه والتدبير المحلي وهذوما كل باش تنزلهم على وال transfert تاع les budgets وثم des compétences. Cap FM، الكلمة ليك.